إن شاء الله تعالى بالتنبيه على بعض ما تضمنه من بيان أنواع أن الله عز وجل إنما خلق الخلق لعبادته وطاعته، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. انظروا الشيخ سليمان بن عبد الله رحمه الله حفيد الشيخ محمد بن عبد الوهاب يستدل بآيات القرآن الكريم على مسائل التوحيد، سيأتينا هذا في الأبواب كلها استدلال بالقرآن وما صح عن سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فهؤلاء الذين يحاربون دعوة الشيخ محمد بن عبد الوهاب أو يلمزونها، هذه دعوة الشيخ، ما عند إلا قال الله وقال رسوله صلى الله عليه وسلم، قال الله تعالى وقال رسوله، واستنباط من هذه الآيات، لا يأتي بشيء من عقولهم ولا آرائهم ولا آراء الفلاسفة ولا المناطق ولا ما استحسنته العقول. الله عز وجل لو كانت العقول هي التي تهدي الناس لما احتاج أن ينزل الله الكتب ويرسل الرسل، لأنهم هم الذين يبينون للناس الحق. العقل لفهم كلام الله عز وجل وليس حاكما على النصوص. الله أعطاك العقل لتفهم لهدي النبي صلى الله عليه وسلم في صلاة العيد، وكانت موافقة لطيفة ومناسبة كريمة أن تدارسنا هديه في العيد ونحن في أواخر رمضان على أعتاب العيد، فتباحثنا هديه عليه الصلاة والسلام. والفصل الذي نشرع فيه الليلة إن شاء الله فصل في هديه صلى الله عليه وسلم في صلاة الكسوف، سائلين الله التوفيق والسداد والهداية والرشاد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. صلاة الكسوف فكانت منشأ بيان صفة هذه الصلاة وتعليمكم، فلله الحكمة البالغة. كسفت الشمس أو خسفت الشمس كلاهما صحيح، خلافا لمن خص الكسوف بالشمس والخسوف بالقمر. والصحيح عند أهل اللغة أن يطلق الكسوف والخسوف على كليهما، فتقول كسفت الشمس وخسفت، وتقول أيضا كسف القمر وخسف القمر، والمعنى واحد، والمعنى ذهاب ضوئه تماما أو جزءا، فإما خسوف كلي أو جزئي، وهذا كله معلوم مشاهد ما زالت الناس تعيشه وتعرفه في أحداث الكون وما يريد الله عز وجل من ذلك لحكمة بالغة. فلما كسفت الشمس في عهده عليه الصلاة والسلام صلى بأصحابه صلاة الكسوف، وكانت بعض أحاديث السنة تربط هذه الحادثة بقصة وفاة ابنه إبراهيم صلى الله عليه وسلم، فإن كسوف الشمس وقع في أعقاب موت ابنه إبراهيم، حتى تحدث الناس أن الشمس إنما كسفت لموت ابنه إبراهيم. فكان من كلامه عليه الصلاة والسلام في خطبته لما صلى بهم قال إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله، وإنهما لا ينكسفان لموت أحد ولا لحياته، إلى آخر ما جاء مما سيأتي بعد قليل. قال المصنف رحمه الله لما كسفت الشمس خرج صلى الله عليه وسلم إلى المسجد مسرعا فزعا يجر رداءه. هاتان صفتان، الإسراع والفزع. الإسراع في خروجه من داره عليه الصلاة والسلام والتوجه إلى المسجد، ثم وصف هذا الإسراع بقوله يجر رداءه. الرداء ما يلبس على أعلى الجسد، فإذا لبست في أصل الجسد الإزار تجعل الرداء على منكبيك فيغطي أعلى الجسد. خرج عليه الصلاة والسلام قبل أن يلف الرداء على جسده الشريف من الإسراع، فكأنه أخذ الرداء فسحبه وجره وخرج يلبسه في الطريق. هذا وصف لإسراعه في خروجه صلى الله عليه وسلم من داره وحجرته إلى المسجد للصلاة بالناس. الوصف الثاني الفزع، قال خرج فزعا يجر رداءه. جاء هذا الوصف في حديث أبي موسى الأشعري رضي الله عنه كما في الصحيحين، قال خسفت الشمس فقام النبي صلى الله عليه وسلم فزعا يخشى أن تكون الساعة. هذا وصف الفزع، وأنه كالذي
يخاف أن يكون هذا الذي رآه هو بداية أحداث الساعة، لأن الله يقول فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر. فكان هذا من أشراط الساعة وهو أيضا من علاماتها الكبرى. قال يخشى أن تكون الساعة فأتى المسجد فصلى وذكر تمام الحديث. إذا الفزع والإسراع وصفان ذكرهما الصحابة في شأنه صلى الله عليه وسلم. ثم قال وكان كسوفها في أول النهار على مقدار رمحين أو 3 من طلوعها. هذه وحدات كانوا يقيسون بها ارتفاع الشمس، فإذا ارتفعت الشمس قيد رمح خرج وقت النهي وهو ما يقارب 15 دقيقة أو أقل من طلوع الشمس. فإذا زدت على ذلك مقدار رمحين أيضا كان مقدار 3 رمحين أو 3 كما قال المصنف. والمراد أن ذلك في أول النهار، ولو حسبناها اليوم فكانت لا تتجاوز نحو 40 دقيقة من طلوع الشمس. قال رحمه الله فتقدم وصلى ركعتين، قرأ في الأولى بفاتحة الكتاب وسورة طويلة، ثم ذكر صفة صلاة الكسوف وهي باختصار يصلي في كل ركعة ركوعين. يصلي صلاة الكسوف في ركعتين ب4 ركوعات و4 سجدات. فإذا كبر وقرأ دعاء الاستفتاح ثم الفاتحة يقرأ سورة طويلة، ثم يركع ركوعا طويلا، ثم يرفع قائلا سمع الله لمن حمده، ويعود إلى قراءة الفاتحة وسورة أخرى أقل من طولها في الأولى، ثم يركع. فهذان ركوعان في ركعة واحدة. فإذا رفع من الركوع الثاني قال سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد، ثم يسجد سجدتين. فإذا أتم السجدتين قام إلى الركعة الثانية وفعل مثل ما فعل في الأولى، فيحصل له ركعتان في كل ركعة ركوعان وسجدتان، فمجموع الصلاة 4 ركوعات و4 سجدات. هي صفة غير معهودة ولا تشبه صفات الصلاة الأخرى، فإن صلواتنا كلها فروضا ونوافل في كل ركعة ركوع واحد وسجدتان. لا يعهد في صلاته عليه الصلاة والسلام مخالفة لهذه الصفة إلا في صفة صلاة الكسوف. قال أهل العلم وهذا موافق لما حدث في الكون الشمس والقمر، فإن الخسوف والكسوف خلاف معتاد، ولما اختلفت الآية والنظام الكوني والفلكي كانت الصلاة مخالفة لهيئة الصلاة المعتادة. فهذا وجه في ذكر المناسبة اللطيفة بين صفة الصلاة وما حدث في صفة الكون شمسا وقمرا، يعني الخسوف والكسوف. فهذه صفة صلاته عليه الصلاة والسلام، وسيأتي المصنف إلى بيان مزيد بشرحها وذكر أوصافها الثابتة في السنة عن المصطفى عليه الصلاة والسلام. وبين يدي هذا التفصيل الآتي ذكره علينا أن نوجز معالم الهدي النبوي الكرام في صلاة الكسوف، يمكن أن نوجزها في 3 أمور. الأول الخوف والوجل واستشعار معنى التخويف الذي هو أحد مقاصد الخسوف والكسوف، فإن الله عز وجل قد قال وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. وهل خسوف الشمس والقمر آية؟ الجواب نعم، كما في حديث أسماء لما دخلت رضي الله عنها والناس قيام يصلون في مسجده عليه الصلاة والسلام، وأختها عائشة رضي الله عنها تصلي في الحجرة، دخلت فتعجبت من اجتماع الناس في غير وقت الصلاة المعتاد، فسألت أختها ما هذا؟ فما أجابتها، قالت آية، فأشارت برأسها النعم. ولما خطب عليه الصلاة والسلام قال صراحة إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله، وإنهما لا ينخسفان لموت أحد ولا لحياته. ثم قال فيما قال عليه الصلاة والسلام ولكن الله عز وجل يرسلها يخوف بها من يشاء من عباده. فإن صريح النصوص يدل على أن حوادث الخسوف والكسوف يا أمة الإسلام هو آية من آيات الله، ومن مقاصدها تخويف العباد. تخويفهم من ماذا؟ تخويفهم من عذاب الله وغضب الله ومقت الله وسخطه. فإذا هذا أول معالم الهدي النبوي، أن يكون المنشأ والمنطلق نحو القيام إلى أداء المشروع عند حدوث الخسوف والكسوف قبل أن تتوضأ عبد الله، قبل أن تذهب إلى الصلاة، قبل أن تأتي المسجد،
لابد أن يتحقق في القلوب ويكون فيها قائم